وصلنا دابا لا راديو اكتيفيتي او لا ستابيليتي او الاستقرار ديال العناصر او النظائر. بيان سور بعدا ندخلو في ديتاي بزاف حيت هاد الشيء هذا كور بوحديتو ديال النيوكليير. حنا ما عندناش الغرض بالنيوكليير او الاخر، حنا عندنا الغرض بالاتوميستيك، يعني كيفاش لي زيليكترون كيدورو كيفاش اكسيتيرا اكسيتيرا. النويو كنخليوها للنيوكليير، دونك اي حاجه عندها علاقه بالنويو كنخليوها في الدومين ديال النيوكليير. دونك حنا عندنا الغرض باللي زيليكترون. دونك هاد الكور غادي يكون غير نظره شامله، يعني غير باش تعرف واحد لي نوسيون دو باز. بيان سور ما غاديش ندخل في لي ديتاي ديال كلشي. Donc, parmi les centaines d'éléments connus, seuls 83 premiers, les 73 premiers, هما اللي كيكونوا او لا 83 83 premiers هما اللي كيكونوا ستابل. اوكي، التبقي اغلبيه كيكون انستابل. دونك à l'exception كاين عندي واحد جوج ديال لي زيكسبسيون، هو هاد البروميسيوم و التكنيسيوم. دونك هادو هما ليكسيبسيون اللي كاينه في هاد القاعده هادي. تا واخا فايتين 83 البروميي ميك ستابل. دونك ستابيليتي ديال هادو يمكن نفهمهم من بعد. possédant au moins un isotope stable. Donc à partir du polonium, فاش كنبدا من polonium, il n'existe plus de nucléides stables, ils sont tous radioactifs. يعني une fois كتبدا من البولونيوم زد ايتيكال 84، يعني النومبر دو بروتون ايتيكال 84، النيوكلييد او النويه ما كتبقاش ستابل، كلشي كيولي راديو اكتيف، يعني ديما كيبقى يعطيك واحد الاشعاعات. اوكي. pour les premiers éléments، يعني كما كيبان لكم هنا الطابلو رسمنا ان اون فونكسيون زد. زد ايتيكال ان هو هذا الدياغرام، هو هذا، يعني بحال عندك اي ايتيكال اكس. دونك هو هذا المستقيم هذا. شنو كتلاحظوا هاد لي زيليمون اللي عندك هنايا تقريبا كيساوي، يعني زد ايتيكال ان، يعني في هذا المجال هذا زد ايتيكال ان. دونك هنا كيكون عندك تقريبا لي زاتوم اللي صغر عندهم زد صغر من 30 كيكونوا ستابل. اوكي. دونك contient un nombre de neutrons sensiblement égal à celui des protons، تقريبا كيساوي ديال البروتون. اين فوا كتفوت هاد 30 هنا كتبان لك هاد لا زون ديال لانستابيليتي، هنا كيبداو الاشعاعات ديال النظائر. اوكي. au-delà de z égale à 30 les isotopes stables contiennent un nombre de neutrons plus élevé que celui des protons. دونك فاش كنفوت هاد الاخر كتبدا لي هاد القاعده ان كتكون كبر من زد. نشوفوا هاد ليفي ديال فاش كيكون عندك لو نومبر ديال النيوترون كبر من النومبر ديال لي بروتون شنو كيوقع. On peut simplement expliquer ce fait en considérant que les protons chargés positivement se repoussent. Donc, فاش يكون عندك غير لي بروتون كثار كنعرفوا بان لي بروتون عندهم شارج بوزيتيف. الا حطيتي بزاف ديال لي شارج بوزيتيف شنو كتوقع؟ كنعرفوا الا كان عندك دو شارج بوزيتيف كتوقع اون امبولسيون، ماشي اون اتراكسيون، كتوقع لك واحد الامبولسيون. اوكي. دونك كل ما كثروا لي بروتون كل ما لانستابيليتي غادي تزاد او لانستابيليتي غادي تنقص. انا نقول لكم علاش. Donc les protons chargés se repoussent, l'ajout de neutrons stabilise les nucléides. علاش فاش كنزيد لي نوترون كيستابيليزي لي نيوكليون. مثلا عندك واحد جوج ديال لي بروتون واحد قدام واحد، شنو غادي توقع لنا؟ غادي توقع واحد التنافر. مثلا حطيتي نفس الاخر السيستيم مي درتي بيناتهم واحد لاطوم نوتر، واش هذا عنده نفس ليفي ديال هذا؟ بيان سور ليفي ديال لانتراكسيون غادي ينقص فاش كنزيد ندخل لاطوم. هنا هما كيشبهوا هنا بهذا لو تيرم ديال ديليوسيون كما كتعرفوا كتلقاوها هو مميه، يعني كتلقاو هذا لو تيرم في لا شيمي ديال لي سوليسيون او لا كيمياء المحاليل. فوقاش كنقولوا شي حاجه مميه هي فاش كنزيد الكونسونطراسيون ديال الماء، كنقص الكونسونطراسيون ديال شي حاجه كنزيد لا كونتيتي ديال الماء. دونك نفس ليفي هنا كيبان تقريبا على سماوها ديليوسيون، يعني الا كان عندك غير لي بروتون بزاف شنو كتوقع؟ لاطوم كتولي انستابل. مي فاش كتدخل بيناتها لي نوترون يعني شي حاجه نوتر ما عندهاش مثلا لا، دونك ليفي ديال لانتراكسيون ما بين هاد جوج لي بروتون كينقص. ماشي بحال هنا راه ليفي يكون طالع، مثلا لا فورس تكون طالعه، هنا لا فورس غادي تكون ناقصه. علاش؟ حيت بحال اللي درتي الماء ميهتيها نقصتي الكونسونطراسيون ديال هذيك لا فورس. اوكي. دونك نتوما فهموا هكا. Donc plus le nombre de protons augmente et plus le nombre de neutrons devra augmenter pour que le nucléide soit stable. Donc كل ما طلع لي بروتون خص حتى النومبر ديال النيوترون يكبر باش تكون عندي لا ستابيليتي. Si le nombre de protons devient trop élevé، يعني فاش كنفوت زد ايتيكال 84 cet effet de dilution de charge ما كيبقاش عنده حتى افي. دونك اين فوا كتفوت زد ايتيكال 84 ليفي ديال هاد الديليوسيون اللي هضرنا عليها فيه ما كيبقاش كاع. اوكي. et il n'existe plus de noyau، وفي هذه الحاله ما كيبقى لك حتى نويو اللي هو ستابل، كلشي كيولي لك راديو اكتيف.
Notons que le fait que le noyau des atomes soit stable implique obligatoirement l'existence de forces d'intensité plus grandes que celle de la force électrostatique de Coulomb, qui, si elle était seule, détruirait le noyau. Bien sûr, il y a la force électrostatique dans les noyaux, donc il y a d'autres types de forces. غادي يكون عندهم واحد لانتونسيتي اللي كبيره، حيت الا كانت عندك غير لا فورس الكتروستاتيك غادي تخلك مثلا غادي تخلك لي فورس كما قال لك هنايا ال ديترويغي لو نويو، يعني النويو ما غاديش تبقى عندها غادي تحطم النواه. اوكي، الا كان عندك غير لي فورس الكتروستاتيك، حيت ما نساوش بان الالكترون راه عنده اون شارج نيجاتيف، لي بروتون عندهم اون شارج بوزيتيف. شارج نيجاتيف مع شارج بوزيتيف شنو خصو يوقع؟ خصو يوقع واحد التجاذب، يعني الالكترون غادي يلصق لك يدخل لك حتى هو يتزاحم مع النواه. اوكي، دونك غادي ما تبقاش حاجه سميتها النواه. هاد لي فورس كتسماو لي فورس نوكليير، ils sont au nombre de deux. La force nucléaire forte، كاينين دو تيب دو فورس هضرنا عليهم في الفيديو الاول. الاولى سمينا لا فورس نوكليير فورت، والثانيه لا فورس نوكليير فيبل. دونك هاد لي دو فورس هما ما بين 4 ديال لي فورس اللي كاينه في الكون. كما قلنا في الاول كاينين 4 types de force. Il y a la force nucléaire forte, force nucléaire faible, gravité, ou la force électromagnétique. ما كاينش شي حاجه خمسه. دونك هذه راها غروند كيسيون، علاش كاينين غير 4 ديال لي فورس. دونك هذه ما بين لي كيسيون اللي في شكل كاينين واحد لي فورس اللي لقينا بانهم عندهم نفس المصدر. دونك هاد لي فورس من بعد غادي تشوفهم. دونك وكنفترضوا العلماء كيفترضوا بان كاين في واحد الزمن، في واحد الوقيته في عمر الكون، كانوا هاد لي فورس كاملين مشاركين. اوكي، donc le rapport entre le nombre de protons et le nombre de neutrons est le facteur principal qui va fixer la stabilité et l'instabilité des nucléaires. donc هادشي اللي هضرنا، لو رابور ديال البروتون و النوترون، يعني شحال عندك من بروتون شحال عندك من نوترون، هو اللي غادي يقول لك واش عندك واحد النيوكليد او واحد النواه ستابل ولا ماشي ستابل. كاينين 3 ديال لي فورم ديال الراديو اكتيفيتي غادي نحاول نشوفوهم في الفيديو الجاي.